بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو la préparation du chariot pour la visite médicale. بالطبع باش ندخلوا في la préparation du chariot pour la visite médicale رايحين نعطوا نبذة صغيرة وش هي la visite médicale. La visite médicale est la mise en contact de personnel soignant avec le patient ou le malade, ainsi que le temps attendu par le malade. الوقت هذا ينتظر المريض بفارغ الصبر. كذلك من بين هذا الأهداف تاع la visite médicale, les objectifs تاع la visite médicale. Les objectifs de la visite médicale, établir un diagnostic du malade, c'est-à-dire le médecin il va établir la matinée هذيك le diagnostic d'un malade, ainsi que dépister la cause de la maladie. La matinée هذيك avec les radios, les analyses ou la surveillance, la feuille de surveillance ou la visite médicale تاعو, la consultation, la palpation, l'auscultation, la percussion et l'inspection, il va établir, il va mettre la cause de la maladie, ainsi que donner au malade le traitement. Bien sûr, le jour هذاك يقدر يمد traitement le patient. Est-ce que traitement médical ولا المرض هذا لازم له عملية جراحية opération. Il va prendre la décision le médecin. Plus donner plus de satisfaction au patient. Bien sûr المريض راح يحس روحه الصبح هذيك باللي عنده أهمية مليحة عند الطاقم الطبي والطاقم الشبه طبي. الآن رايحين نكسبليكو لكم وش هي لا بريباراسيون دو شاريو بور لا فيزيت ميديكال. بالطبع رانا لهنا في المنزل ماناش في المستشفى، يعني ناقصنا الشاريو العربة المتنقلة، وممكن يكونوا ناقصينا حويجات صغار، بصح الحوايج اللي ناقصين رايح نكسبليكيها لكم درك شفويا. Préparation du chariot de la visite, bien sûr. لازمنا السماعة الستوسكوب، bien sûr الستوسكوب للطبيب نحطوه في الشاريو باش الطبيب في la visite médicale يقدر يسكلتي لو malade، ainsi que tensiomètre يقدر نهزو التونسيون للمريض في la visite médicale. Troisièmement, les abaisse langues وهم هذم هما les abaisse langues en bois، bien sûr تكون اون بواط باش الطبيب اون كا يحب لي يشوف لي زاميدال تاع المريض ولا حاجه في فمه ولا كذا يخدم بلابيس لونغ. ainsi que le marteau à réflexe. boîte de doigté وهو gant en plastique نتاع دوا ولا دو دوا، هذوما يعدلون pour le toucher rectal, le toucher vaginal. Un lubrifiant وهو زيت البارافين. Désinfectant bien sûr, un désinfectant comme le gel hydroalcoolique pour désinfecter les mains. Serviette en papier وهي المنشفة ورقية، ان كان يدينا يولوا مبلولين ولا كذا نقدروا نمسحوا بالسيرفيات اون بابي ونحطوها في لاريكو. بيان سور يكون عندنا ثاني ان هاريكو، فوالا ان هاريكو هذوما انسي كو لو متر à ruban نقدر نشوفوا لو بيريمتر كرانيان تاع لونفون، نقدروا نشوفوا اون بارتي على اون بارتي تكون امبلامي، واحد عنده دوزيدام ولا عنده لاسيت ولا كذا نقدروا نخدموا بالمتر ريبون هذا نسحقوه. انسي كو من سيرفيس لسيرفيس، كما نقولوا لا فيزيت ميديكال تاع السيرفيس ميديسين تتفرق على الميديسين لا شيروجي. سيتادير في الميديسين رايحين يبريباروا الشاريو ميديكال انقص من لا فيزيت ميديكال اون شيروجي ولا اورثوبيدي. الأورثوبيدي في لا فيزيت ميديكال رايحين يجيبوا شاريو فيه الكومبريس بوا طومبورون كومبريس لاريكو بوا دو بينز لي بينز سبارادرا الكومبريس بوكو دو شوز على لا ميديسين.
ainsi que parmi la visite médicale, préparation de chariot, la visite médicale, nous préparons le dossier. يعني يكون عندنا le dossier de malade. Voilà, le dossier de malade, malade par malade. هذا من باجتهادي هذا le dossier هذا. soit étatique ou privé, c'est la même chose. نلقوا des dossiers كيما هكا في لو نون لقب والاسم وكذا. عندنا حصه ديجا على الملف الطبي. الملف الطبي هذا نتاع لي مالاد اللي راقدين في القسم اللي رانا فيه ولا في سيتادير مالاد بار مالاد. هذا لو دوسي ميديكال. يكون عندنا دي دوسي ميديكال تاع المرضى اللي راقدين وعندنا دي دوسي ميديكال في الشاريو فيرج. في الدوسي ميديكال اوسي فوق الشاريو لا فيزيت ميديكال نلقو دو بون د لابوراتوار. نلقو دو بون د لابوراتوار، دو بون بور لا راديو اون كا الطبيب يطلب علينا راديوات ولا دي زاناليز للمرضى اخرين عمرهم ثم سور بلاس. عندنا لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال. هذا لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال اني 2020 بارافي. نلقوه مكاشي بالكاشي نتاع الاداره وفيه الارقام من 1 حتى ل 400 ولا 600 يعني باش ما تنقصش منه حتى ورقه ويكون مغلف محترم. في الدوسي في لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال فيه لو نون برينون دو مالاد، فيه لاج دو مالاد، في لا شامبر دو مالاد، لا شامبر دو مالاد، لو لي دو مالاد، لو ميدسان دو لا كونسلطاسيون، اسم المريض، الطبيب اللي يعرف في لا فيزيت ميديكال الصفحه هذيك. وليكزامان دوموندي الطبيب اون كا يدوموندي على المريض اكزامان مثلا ان تيليتوراكس يكتبوا تيليتوراكس، يدوموندي عليه اف ان اس ولا بي اس ولا كذا اكزامان بيولوجيك يكتبوا اف ان اس. انسي كو لو تريتمون بريسكري، يقدر الطبيب في اللحظات هذيك يبدل الدواء للمريض ولا يعطيه دواء اخر زايد يقدر يكتبوه في لو ريجيستر هذا لا فيزيت ميديكال. اوسي في لوبسيرفاسيون كاين سورتون المريض هذا ولا مش سورتون ولا كاسكيل بري لو باسيون لو ميدسان واش هز كوم ديسيزيون اترافير لو مالاد هذا نكتبوها في لوبسيرفاسيون. اسك سورتون اسك باش يبعثوا العياده اخرى، باش يبعثوا للطبيب اخر باش يعمل دي زاناليز كومبليمونتير. هذم كلها يلقون في لوبسيرفاسيون في لو ريجيستر هذا. في الدوسي دو مالاد، في الدوسي دو مالاد نلقوا لي زيكزامان كومبليمونتير، نلقوا لي راديو مثلا كيما هذا سان اكزامان كومبليمونتير اكزامان باراكلينيك. نقدروا نلقوا لو سوجي التخطيط تاع القلب سون اكزامان باراكلينيك اكزامان كومبليمونتير يشوفها الطبيب. ونلقوا التحاليل الطبيه نتاع اللابوراتوار بيولوجيك يقدر يشوفهم الطبيب ويقراهم اسك نورمال ماهمش نورمال. في الدوسي ميديكال نقدروا نلقوا لو كونت روندو اوبيراتوار كانوا عاد العمليه كيما هذا. نقدروا اوسي مثلا الطبيب حب الصفحه هذيك يطلب الدم على المريض، يعمر له لامبريمي كيما هذه، يعمر له وحده كيما هكا ويطلب عليه الدم 2 قراي ولا 3 قراي يعطي لاكريف نتاعو وكذا ودوموندي الدم على المريض. هذا لو دوسي ميديكال يا اخي عندنا لي حصه كيفاش فيه لو موتيف دوسبيتاليزاسيون، السبب اللي دخل عليه المريض للسبيطار، ليتا دو لونطري، تريتمون سوبي، histoire de la maladie, résumé clinique et paraclinique et état de sortie ou la conclusion. هذا le dossier médical. أثناء la visite médicale. أثناء la visite médicale, l'infirmier il doit être à côté du malade ou à côté du patient. Pourquoi? C'est-à-dire le médecin de côté ou l'infirmier de côté. Ainsi que il fournit les renseignements le médecin. Parce que l'infirmier généralement toute la journée le malade. Ainsi que il donne au médecin les documents nécessaires. En cas médecin يسحق l'analyse ولا الراج ولا أي حاجة يمدها له l'infirmier. مش الميدسان يبقى وحده l'infirmier في جهة أخرى. Pour faciliter la tâche le patient. Pour l'intérêt de tout le monde.
aider le malade dans ses gestes, c'est-à-dire en cas مثلا يحب الطبيب يعد لا كونسلطاسيون يعد لا بالباسيون الابدومين تاع المريض ولا لو دون تاعو ولا كذا، يعاون المريض يطلع له قشو ويسترو ويعاون المريض مش يبقى يتفرج لانفيرمي. Il recouvre le malade, bien sûr يستر المريض. Il note les diverses prescriptions médicales. في لا فيزيت ميديكال الانفيرمي راه يكتب في لو ريجيستر واش يقول له الطبيب كوم شانجمون دو ميديكامون، ولا الا دوموندي اكزامان كومبليمونتير راديولوجيك ولا بيولوجيك ولا توت بريسكريبسيون يقولها يلفا بريسكرير في لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال. كاين عندنا لو كايي دو فيزيت ا رومبلير لو بون اون كا يدوموندي الطبيب دي زاناليز ولا راديو ولا كذا رايحين نعمروا له لو بون. ابي لا فان دو لا فيزيت ميديكال نروحوا لا سال دو لو بيرو نحطوا الملفات ونحطوا لو ريجيستر ونروحوا لا سال دو سوان نحطوا الشاريو تاعنا كاش معنا بوات دو بانس ولا عندنا طنبور ولا اون يوتيليزي مثلا دي بانس ولا كذا نحطوهم في لا سال دو سوان ورايحين نغسلوا ايدينا بطبع الحال ونرجعوا للبيرو نورغانيزو واش كاين كوم بابراس نخدموها سور بلاص ونرجعوا للمريض نهنوه نقولوا له بلي راك مليح وراهو لا فيزيت عاديه وان شاء الله كاين كل الخير ان شاء الله. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس، ولا تنسونا بجيم والكومنتير، واللي عنده اقتراحات ولا دي بروبوزيسيون يقدمها لي في لي كومنتير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.